الصوت اللي سمعته في الفيديو هذا ما صوت تنسيم لطارات، هذا صوت تنسيم في الثلاجة. ويقول تنسيم في الثلاجة ناتج عن وجود تلف في الجازجيت، أي تسبب في زيادة كمية الهواء الداخل المحرك، مما يسبب لك مشاكل كثيرة، منها تظهر في العداد علامة المحرك بسبب قراءة الكمبيوتر، ويقول خلل في نسبة الهواء والبترول. تلاحظ زيادة في استهلاك البترول، هذا أهم شيء، تطير لك فلوسك. بالإضافة لتذبذب عداد الار بي ام، يا حسيتها صعبة. ممكن تلاحظ خروج دخان اسود من العادم، وهذا الشيء طبيعي بسبب الاحتراق غير كامل. عن معلومة ما اتوقع حد خبركم عنها قبل، من ممكن يتسبب تحجر دواسة الفرامل. عرف البعض يسأل شو يدخل تحجر الفرامل بتسريب الهواء كأنك زودته؟ خلنا افهمكم. طبعا البوستر او ما يسمى الباكم متصل بالمنفول عشان يشفط الهواء الزائد عن ضغط الفرامل ويسهل حركة الدواسة، فعند وجود تسريب تنعدم قوة الشفط ويأثر تأثير كبير على عمل البريك. للتوضيح اخوان، ما في كل الحالات تحجر معك البريك قلت السبب وجود تسريب في الثلاجة، لأنه من الممكن يكون السبب وجود مشكلة في البوستر بنفسه. معلومة يا اخوان، البعض متوقع نصلح فقط لكزس الاس 400، طبعا نصلح جميع سيارات تويوتا، بس كان هذا اللكزس هو الضحية في جميع الشروحات.